Des batteries excellentes. بالاضافة لهذا كامل الاخوان، فاحنا كنعطيوكم واحد الضمان ديال 3 اشهر حقيقية على جميع الحواسيب ديالنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الزبناء ديالنا الكرام، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. اليوم ان شاء الله تعالى مع les magasins حمزة تك عندنا عرض جديد بخصوص الحواسيب. اليوم الاخوان جبنا لكم ال HP EliteBook 840 G7. كنهضروا الاخوان اليوم على حاسوب فيه processeur i5 في ال 10ème génération. اليوم جبنا لكم الجيل العاشر ب 8 جيجا في la RAM و256 جيجا SSD بالنسبة لل stockage. كما تشوفوا الاخوان، حاسوب فهو انيق جدا، حاسوب الاخوان من الجيل الجديد ديال la marque HP. هذا الحاسوب الاخوان كيجيكم فيه un écran ديال 14 pouces Full HD IPS، عندكم كذلك un PC en aluminium، عندكم l'empreinte digitale، les ports اللي غتحتاجو كاملين فهما متوفرين. Donc عندكم جوج ديال les ports USB مع le port jack، عندكم كذلك un port HDMI وجوج ديال les ports type C زائد ال port ديال la charge. كما كتعرفوا الاخوان علينا، فالشركه ديال حمزة تيك دائما عندنا le test. عندنا هنا سيدي 14 points de contrôle بالنسبة le test ديال les PC ديالنا، des batteries excellentes. بالاضافة لهذا كامل الاخوان، فاحنا كنعطيوكم واحد الضمان ديال 3 اشهر حقيقية على جميع الحواسيب ديالنا. ليس هذا فقط، عندنا لكم الاخوان اليوم جوج ديال الهدايا رائعة واللي غتحتاجوها بزاف. الهدية الاولى عبارة عن محفظة انيقه جدا مع هذا الحاسوب كتمشي هديه، بالاضافة لواحد le support بحال de PC بحال هذا اللي محطوط عليه الحاسوب ديالنا هو هذا. الاخوان، هذا le support هذا عنده جوج ديال المزايا مهمه. المزية الاولى هو انه كيمكنكم بان الحاسوب يكون عندكم accessible بهذا الشكل هذا، لا بالنسبة للصورة لا بالنسبة للخدمة ديالكم على le clavier. الحاجة الثانية اللي هي اهم بكثير فهو ان الحاسوب كيكون مهزوز، وبالتالي في الفرفرات اللي كيبردوا ال processeur كيخدموا بكل اريحيه. الناس اللي بغاو يعرفوا الثمن، الثمن الاخوان هو 3500 درهم فقط، اعيد، 3500 درهم. حنا فين كنتواجدوا؟ حنا كنتواجدوا في مدينة سلا الجديدة مقابل مع مسجد محمد السادس الكبير. اللي بغى يتواصل معنا ممكن يتواصل معنا مباشرة عن طريق الاتصال الهاتفي او عن طريق الواتساب، وكيمكن لكم كذلك ديروا la commande ديالكم مباشرة على الموقع الالكتروني www.hamzatek.ma. السلام عليكم.